يقول السائل فضيلة الشيخ، هذا يسأل عن الفريضة في السفر إذا كان في طائرة أو كان في قطار، فنقول إنه يجب عليك أن تستقبل القبلة. أما في القطار فهو ممكن وبسهولة، أما في الطائرة فقد يكون فيه صعوبة، أولا لأن مقاعد الطائرة ضيقة، وثانيا لأن الطائرة تنحرف بسرعة ويصعب على الإنسان مراعاة ذلك. فحينئذ نتحول إلى القاعدة التي ذكرناها، وهي اتقوا الله ما استطعتم. نحن ذكرنا هذه القاعدة استنادا للآيات الدالة على هذا. خزائن الرحمن تأخذ بيدك إلى الجنة.